اخ والله بالوهشه، النوب انا كبير العمر، والنوب عباس يروح للجيش ويعوف العائلة يمي وما تنكر. زنوبه، جدو، انت شو طلبتك عم جدو؟ جدي، اريد اروح المنتزه. شو تسوين؟ اريد اروح انا وصاحباتي واجد. خاف منا، انا خاف عليك، وابوك راح للجيش للدوام. لا جدي، ماكو شيء. ها؟ ماكو شيء. اي، وال بالغاز يصيح، ما عندنا غاز. اي جدي، هسه ما يجي. ها زينب. ها عمي. هو لما تلمت عمي، ابو الغاز ما عاد يتدبغ فارغة. جدو، احنا راح نتدبغ من الغاز بعدين، انت لا تروحين بعيدة، وابوك راح الدوام وناي الشهر، وخاف عليه جدو بعد ما راهق. ماكو شيء، ماكو شيء. روحي، بس مو تبطين. يلا بعد جدو، يلا الله وياك، يلا مو تبطين. لا جدي، لا. يلا. زين، فرصة راح ابوي للدوام وراح اروح لحبيبي. اوف حبيبي، هم زين راح ابوي للدوام وبقى بس جدي وبيبيتي بالسوق. هلا هلا حبيبتي، مشتاق، صار لي شهر ماكو، ما شايفك. شني ابوك بالدوام؟ صار لي وايد ما شايفك. شنو ابوك يتبرع بالدوام؟ هلا حبيبي. هلا حياتي، هلا انت هذا الشهر. هلا بحبيبتي، هلا بقلبي، هلا بعمري، هلا. تفضلي حبيبتي، تفضلي. هلا هلا ومية هلا، صار لي شهر انت. ماكو، ابوي راح للدوام وجا. وده خلي يروح ظل بيت جدك، مو حبيبتي؟ اموت عليك حبيبتي، هلا هلا بقلبي، هلا، صار لي شهر الثاني. يلا. هلا بحبيبتي، هلا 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 ومية هلا، هلا بسورة ونور، هلا حبيبتي. يلا. هلا يلا. بقلبي. يلا خل نروح المتنزه، ترى خفت اخاف يطلع جدي ورانا. يلا حبيبتي. بلوى، راح ابوها للدوام وهي قالت اروح للمتنزه وطلبتني. شلون؟ والله بلوى، خليني اشوفها. والله بلوى، والله بلوى، شوفي ابوها راح للدوام. والله ابتديت راح للجيش، وهاي البنية ما ادري متى ينزل مجاز، ما ادري. شوفي والله بلوى، البنات تالي وقت وين راحت؟ جنوب ابويا يدوه، وين راحت؟ والله بلوى، هالشاي البنت ما ادري بيها صير المنتزه راح. شلون؟ والله ما ادري. وين القاها؟ شوف والله هسه فريت المتنزه والفرع كله ماكو. انت جدك، انت جدك. ابويا، انها ابن عشقة واحد. ابويا ابويا، ولا ولا يموت، يعني يموت.